شوفوا الشوهه ديال مرجان، شوفوا الفضيحه، تيبيع الناس ال périmé. شوفوا هنا التاريخ عباد الله، شوفوا دايرين هنا 14 شهر 11، هاي date périmée 14 شهر 11، الثمن داير لها 10 دراهم. ملي كنحيد l'étiquette شنو كنلقى la date هي شحال هنايا؟ 12، 12 عباد الله، هاي 12 شهر 11، واليوم 14، اليوم 14 شهر. وهاد l'étiquette باش شريتها، هاي هي la date ديالها 14 شهر 11، ها الوقت، هاي شوفوا هنايا mini croissant 10 دراهم و70، هي هاي 10 دراهم و70 باش خديتها. شوفوا هنايا شنو داير، شوف شو عباد الله، انا دايرينها بالزبدة. التاريخ هو المهم عندي انا. علاش غيبيع عباد الله ال périmé؟ علاش؟ هي 12 شهر date limite، هي 12 شهر 11. علاش ديروا فوق منها étiquette؟ علاش étiquette وتزوروها وديروا فيها 14؟ شنو زعما باش تربحوا؟ وكلنا عليكم الله، وكلنا عليكم الله، وكلنا عليكم الله، ربي يخلصكم. وما حنا راكم شديتو فلوسنا. ها انتم اللي خديت انا هادشي، يلا عديت منها واحد شويه كنلقاها المذاق ديالها ما فيها ما يتكال، غامله غامله غامله. لا حول ولا قوة الا بالله، لا حول ولا قوة الا بالله. اللي بغى ياخذ شي حاجة وعليها هاد l'étiquette هادي يبقى ردوا البال، حاولوا تقلبوا شنو تحت منها. هادشي راه بزاف، الله يستر وصافي.